السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد من مركب الكبير طنجة. اليوم بغيت نوري لكم الواجهة ديال الملعب ونوري لكم هذا ال chantier هذا اللي دايرين. هذا ال chantier هذا هو اللي غادي يتغطى به، يعني هذا الحديد اللي كاين في الواجهة كيف ما كتشوفوا معنا. هاد الحديد هذا كله غادي يتغطى بوحده من هذوك الالواح اللي شفنا في الاول. وحده من هاد الالواح هادو غادي يختاروها باش غادي يتغطى بها الملعب كامل. دابا غادي ندخلو للملعب ونصورو من الاعلى كيف ما تيطلبوا بعض الاخوان. هنا يعني مازال يلا الفترة الصباحية كيف ما كتشوفوا الملعب من الاعلى. وهنايا كيف ما كتشوفوا هادو هما المدرجات اللي كنت صورت لكم من قبل، هما هادو غادي يمشيو تصاعديا وغادي تعمر هاد البلاصة كاملة كيف ما كتشوفوا معنا من الاعلى. الملعب يعني غادي في الانجاز. هاد الجهة هادي واقفة عليها الخدمة شي شوية، لان غادي يدوزو من تما القادوس ديال الشتا، يعني ديال الصرف اللي تيدوز منه الشتا باش يتخوى في القادوس الكبير. غادي نوريكم التفاصيل ديال داك القادوس دابا، نوريكم الحفير ديالو كذلك في الاخر ديال الفيديو. كيف ما كتشوفوا معنا من هنا التفاصيل راه باينة، تنظن بان باينة. بالنسبة للاخوان اللي ما عجبهمش التصوير ديال البارح، فانا البارح وعدتكم انني ندير فيديو، وكنت جاي من السفر عيان وخطفت داك اللقطات فقط. هاد البلاصة هادي هي اللي قلت لكم ان من هنا غادي يدوز داك القادوس ديال الماء الشتا، من هنا غيدوز. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا الاعمال يعني غاده بواحد الشكل مزيان واحترافي. هنايا العمال ديال الحديد تيركبوا الحديد ديالهم اللي غادي يبرونشي الجهة السفليه مع الجهة العلوية ديال المدرجات. الى هنا نقول لكم السلام عليكم الاخوان، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله، وشكرا على الناس اللي تيدعمونا. الى اللقاء.